خاوتي، السلام عليكم، أحييكم بتحية الإسلام. رانا متواجدين في مسجد من مساجد أورلاندو فلوريدا. المكان معروف بحرارة، حرارة جد عالية. Bon، هذا المكان الوحيد اللي ما تندمش عليه، الحمد لله يا ربي. هذا الملجأ الوحيد لله عز وجل، هذا هو الملجأ الوحيد. أما بالخصوص العمل، أنا ما نخدمش في الشراب وما نخدمش في الدخان وما نخدمش في ال warehouse، هو المستودع. المستودع فيه كلش، راك تعرف. الا باغي تخدم في الحرام الجزائري، الا تقول انت حابس وراك تشتكي منا، انا مش نشتكي لك خويا. انا هذه سوى ساعات راني نقضي فيها هنا في امريكا شيك بيكا، وراني مبين لك راني الحمد لله. هضرت، قال لك اللي شاف خير من اللي عاش، وانا مانيش مطالب بالرزق، بحكم اني في الجامعه. نخسر عليك دي الايه تاع اللي تقول لك وامر اهلك بالصلاه واصطبر عليها لا نسالك رزقا نحن نرزقك والعاقبه للتقوى. يا الجاهل اللي راك طيح لي في اليوتيوب، نحن نرزقك والعاقبه للتقوى، نرزقكم واياهم، يعني على الاطفال تاعك والذراري، فهمني. زيد كاينه حاجه زوجه، امريكا راه الخدمه اكثر من الخدمه، الخدامه اكثر من الخدمه، اي الطالب راه اكثر من العرض، فهمني. العرض راه بزاف والطالب، العرض راه شويه والطالب بزاف. الجزائري كاين واحد القوم هنا يجوا يسموهم les Mexicains، فنزويلا، نيكاراغوا. الحمد لله انا متمكن من التاريخ والجغرافيا حتى بالدين والحمد لله. juste بركا باش نجاوبوا الناس هكا اللي راهم جايين لامريكا، ماهيش كيما بكري. بالك منا لقدام تتغير، بالك منا لقدام تتغير، وراه الرعد يضرب ان شاء الله غيث صيبا نافعا. بالك تتبدل من جهه ترامب، يبلع الحدود وتتسقم الحاله ويرحل هذو الجماعه، بالك كي تجي قادر تخدم. بصح باه تقول لي في الوقت الحالي انت خير مني، قال لك l'anglais عندنا l'anglais، قال لك الحرفه عندنا الحرفه، ما كاش. اللي تروح عنده يقول لك ما كاش، اللي تروح عنده يقول لك ما كاش، اللي تروح عنده غير 1 سبتمبر. خاطش علاه راهم في عطله هنايا. فين جميع الناس هذا اللي critiquer فيه، من فضلكم انتقاد يكون بناء، فهمني، ولا تاتي بالكلام قبل السلام. toujours الصلاه على النبي، الصلاة على النبي، صلاة الحبيب المصطفى ال savior كما نقولوا حنايا، المنقذ الشفيع، والله عز وجل السميع كيف سنظل بينهم. شنو نقول لكم، هذا فيديو خفيف ظريف برك. انا والما ينتقدني واحد والما نشوف حاجه صاي امريكان هضرنا على كل c'est bon. ça y est، كي تجي لا تخدم في الحرام ساهل، ارواح نشوفوا لك بلاصه ليه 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 الحرام ربي سهل. شوف الشيطان طاح يدير لكم، كاين الحرام، الحرام في كلش. خاصة كاينه حاجه، احنا كاع نقراو ديك الايه اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه فذروا البيع. انت راك ما تخدم بالجمعه، كاين اللي راه عنده 100 دولار ولا 80 دولار خير من صلاه الجمعه. انا نعرفهم بزاف، 90%، 90%، 90% الجزائر. هنا ماشي الجزائري عنده بار، شفت المرك عندهم les bars، شفت عند تونس عندهم les bars، بصح الجزائري ما شفتهمش. بصح شي راني نقولوا نهضروا على الرحمه، قال لك الرجال بالرجال، الرجال بالله، الرجال بالرجال والرجال بالله، فاهم هذه هي. ربي بعث عباده هما يرحموا بعضهم. انت راك ما غاديش يقول لك خاتم سليمان، انت ماكش نبي ولا هاني. شنو نقول لكم، ربي يحفظكم الله يقدركم، وارض الله واسعه. كاين اللي مكتوب راه في ليبيا، كاين اللي مكتوب راه في موريتانيا، كاين اللي مكتوب راه في اوروبا الشرقيه، كل واحد وكيف اصلا، كل واحد ربي مقسم له الرزق. هذه امريكا، نهضروا الصراحه، كون جات بلاد تصلح ما شكيتش يعطوك الفيزا facilement. خاطر علاه غادي قال لك 500 600 دولار الكريا، تبالك تشي l'auto وبعض اللي تصرف عليها l'assurance، الغاز تاعها، l'essence، فاهمني، ماهيش ساهله خاوتي. شنو نقول لكم، وجميع اللي يبغي يتحاور معايا ما كاينش مشكل. انا قلت لك بقات لي غير ساعات في امريكا، ساعات، ساعات الا معدوده، ساعات الا معدوده معدوده راني نفوت فيها. انا بقالي شهرين، بصح هادي عندي غير ساعات ولا بالك دقائق ولا بالك ثواني. قال لك هنا كان هنا ظهره. toujours نخليكم الواتساب تاعي غادي. الناس كاين الناس اللي تعيط لي من السعوديه، كاين اللي يحوس يجي هنا، تيتو نصيحه، تولي يقعد في السعوديه بلاد الانبياء، بلاد الكفار. هنايا ما يستاهل اخويا، هنا بلاد تاع حرام، اللي بيدير حرام ينجح، وقليل الحلال، قليل الحلال والله العظيم اخوتي القليل، اقسم بكم بالله. شنو نقول لكم، خليكم الواتساب تاعي، toujours معكم فوزي اللي يسعى، ربي يحفظكم والله يقدركم، والسلام عليكم. و toujours خدمه، غير راني في جامع سقطت الجماعه بزاف، قال لك ما عندك ال social ما خدموكش اخويا. الله يحفظك خويا، الله يقدرك، السلام عليكم.